السلام عليكم. اليوم موضوعنا كلش مهم. طبعا اشكر صاحب هذا التعليق اللي قدامكم لان خلاني التفت لهيج موضوع مهم. طبعا مثل ما تعرفون، احنا جيلنا والجيل اللي قبله والقبله والقبله كانوا اهلنا يخافون علينا من نطلع بالشارع. حقيقة ما يخلونا يعني نطلع بالشارع، لان الشارع كل شي بيه، شارع بيه الزين والمو زين، وبيه اشياء وشغلات تعبانة ممكن يتعلمها الطفل او المراهق، فكانوا يمنعونا نطلع بالشارع. اما هسه بهذا الوقت فالشارع دخل للبيت. حقيقة الشارع دخل للبيت عن طريق الانترنت، يعني الانترنت كل شيء، يعني الطفل هسه من يدخل يعني مواقع اباحية الى اخره من المواقع اللي المفروض الاطفال ما يدخلونها. ومثل ما تعرفون، ماكو بيت هسه بالعالم ما عنده انترنت، والاطفال كل واحد بيده جهاز وموبايل. اليوم موضوعنا هو كيفية حظر المواقع الاباحية على جهاز الاندرويد. طبعا هذا الموضوع المفروض يستخدم اولياء الامور، الاب والام، حتى الاخ يستخدم، الاخ الصغير يسوي موبايله ويستخدم له هاي الطريقة حتى يحافظ عليه من الانترنت. طبعا الطريقة بسيطة جدا، ولا في شيء معقد ولا برنامج ولا هاي، طريقه بسيطة جدا. طبعا تابعوا نشوف شلون نحظر المواقع الاباحية من جهاز الاندرويد، واذا استفدت من الشرح لا تنسى like زائد اشتراك بالقناه. طبعا هسه رجعنا وياكم. طبعا اول شيء ندخل على اعدادات الشبكه، الشبكة اللي مكنكين عليها، متصلين بها. تظل تدوس عليها، يطلع لك تعديل تهيئة الشبكة، تدوس okay. طبعا هنا تضغط على عرض الخيارات المتقدمة، تنزل لي جوا. طبعا هاي DHCP تضغط عليها، تضغط على ثابت، هاي كلمة ثابت تدوس عليها. طبعا هيطلع لك هاي اعدادات الشبكة. طبعا بعض الاجهزة هنا فارغات، تكتبون يعني مثلا هذا الرقم مكتوب بشكل فارغ، يعني نفسه تكتبه. طبعا هنا هاي هنا المهم DNS 1 و DNS الثاني، يعني نظام اسماء النطاقات الاول والثاني. طبعا هذا الرقم تمسحه. بعض الاجهزة مكتوبة 888، إيه. تكتب هذا الرقم 808، إيه العفو، 208.67.222.123. تنزل على الثاني نطاق، نظام أسماء النطاقات الثاني، تكتب همين 208.67.220، هالمرة 0.123. طبعا بعد ما تكمل دوس حفظ. طبعا هسه بهاي الطريقة نحضر المواقع، أي موقع إباحي نحضر. طبعا هسه نجرب أحد المواقع، نضغط جوجل. عندما تضغط عليه وتدوس موافق، راح تشوف يطلع لك هاي العلامة obtained دين، يعني هذا الموقع محظور. تشوفون هذا الموقع. طبعا راح اخفي الموقع حتى. طبعا هاي الطريقة تشتغل على الاندرويد، واتوقع تشتغل على الايفون، يعني 90% تشتغل هاي الشغلة بالشبكة. واذا استفدت من الشرح لا تنسى like زائد اشتراك بالقناة.